11 11. استغفر يا استغفر. كتشهد الرب خير. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. ابويا خي، ابويا خي، طول سنة. طب. قبل 6:30 الصباح والله 6:30. ايش كبيت؟ ريقل صاحبي ريقل. ريقل صاحبي ريقل. يا خي. ابويا. كتشهد الرب خير. اي هاد اللقطة هاد ال réaction تمثل اي واحد من 213 كينوض شباش مع ناض في هاد الوقت ولا غادي ينوض شوية هكا يدخل stream هكا، هو هكا كيحل تليفونه هكا direct هاكا يدير. لا لا من أكيد. قعدني انا. أكيد. بالضحك. كتشهد الرب خير. الرب العالي ما رقدش هذا. اي كان نايض بالرقاد تما، كان نايض غير هكا فطن. اي شفتي في قهوة، شفتي طيب في قهوة، ما يهضرش معايا كاع. تلاقيتها في الصاله ديالك، تلاقيتها هنا ديك chambre تي في stream. رب العالي، نور الدين كارثة خدم معاهم رجال الرب كريم. شوفي. Messi or Ronaldo? For me, I love Ronaldo so much, but of course, the Messi is like from another planet. هادي اللي كريستيانو. يعرفوا ميسي. فليبيو عليها. Bien sûr، كريستيانو. يديروا الكيف هايلين. Messi ou Ronaldo? Messi. E quem é melhor, Messi ou Cristiano Ronaldo? Ah, Messi. Messi. Messi, 100% Messi. Yeah, he my best player I see, and for me is my idol. And شبعتونا AI جماعة، شبعتونا AI. كاين joueur هنا ما هضرش هاد الهضرة، شبعتونا AI. كريستيانو خوتي ما تقدرش ما. جيت البيت تاعو مع الاهلي يا شكوبي هم كاع يهضروا عليه سمارت يا شكوبي. تقدرش، كريستيانو عالم واحد اخر. ميسي oui grand joueur، ما يتقارنش. كريستيانو فوقع. السلام عليكم، ماني عيان، ماني 17 ساعة stream باش بين نهضر بزاف. صاي. I جات love la this, voix تاع كاسيميرو، نعرفها كي يهضر انا. صاي يهضر شوية خن شغل مقريبي. This guy. I think Messi is the best player in the world. روح روح. ما تريكوردونيش بلا بال، ديروا لي record. برافو برافو برافو. نار النار. هاي كليب تاع كي داير حكمك. قلت لكم ما تريكوردونيش بلا بال يا رباني على امين ديرها كنت. شنو فيك كيف، شنو فيك؟ كيك. ايش رايك امين؟ والله راه امين كي راك؟ ديرها. يا ودي. والله لا. آه. الحمد لله. اللقطة تاع كي داير، اللقطة تاع كي داير درتها. تاك. رب العالمين، طلباص وجهك هكا طلباص. على بسوري على شكون؟ ادم. اقل يا ادم، قلت بول شو مسكين ما دارش. كنت مسكين طيب، روح ال compte نور ديالو. اه على بالي. باناولا. مسكين. مسكين باناولا. رانا معاك سيدي قاعد. والله لا باناولا ال compte مسكين بولبو. اه حسبي الله ونعم الوكيل في والدين والديكم. والله باناولا مسكين ال compte. معليش بولبو ما يفشلش، غربوا في واحد بولبو. بالخير بنتي. شكون بنتي هذه؟ بنتي انا تشوف فيها. لا راه امين ديرك إيه. منور، الله يبارك. انا لحقتني. عم قليل. تحكي راني انا مخي ماني حاسس بها يتحرق مالك. اشرب قهوة. رو رو مازال منعيا، رو رو. صح. مازالني à l'aise، راني مونس شوية. اه بصح كي غادي يطيحوا. طاق غادي نرقد 70 عام. سليمان تاني ما رقدش. سليمان انا نايض كيفاه، انا نهضر عندك في 6 تاع الصباح. البارح. لا رقد مع 8 تاع الليل. رقد. رقد هو. سبايدر مشي قال نخدم بعد. سبايدر راح مسكين، راح عنده ساعة ملي راح. لا راه داور رانا نوض يا امين. مازال هنا. بولبو راه هنا، بولبو بولبو. بولبو. البلبل. بولبو كملت به. هو هاك دير هاك. تموت على الاماراتي. صاد بيدي سليم صار. قال لك حالتي. اصبر، انا نشوف retard، اصبر. قال لك حالتي حالة. بارطاجيني، بارطاجيني. قال لك اصبر، قال لك حالتي حالة décentré يا جماعة. اصبر، بارطاجي لي. ما قال لك حالتي حالة décentré، انا معك. شوفي. لا، القهوة ما تفريهاش والله. شوف يا شرف كلش، انا ما فريد شرف كلش. Kurmancî here gul. شو هذا؟ بوبيا بوبيا ولا بصح؟ والله sérieux. والله ما على بالي. Kurmancî. لا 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 لا، تاع بصح هذه بوبيا يا جماعه. Here gul. Here dilê min. يا لطيف يا لطيف. والله sérieux، تاع بصح هذه بوبيا بوبيا بوبي بوبيا تاني ماكي ولا والله تاع بصح. لا نأمنكمش، شاهد هاد الفيديو اللي نشرته مخلطين ب les clips، عليك مش كاع les clips تاعكم. شك يا وعدي، ليك شي حطوا هذيك. شكون درهتونا؟ والله درهتونا direct. ايش رانا stream؟ ايش عم تفرجني stream البارح اليوم مالي. الله يبارك، تبارك الرحمن. 125 mille. هكذا. الله فتنا يا جماعه، انا كنت عايز غادي نفوتو 100 K، قيل غادي يفوتو 150 الف كاع. يا ودي كيك رخيص وخلاص. اه الله. تغيب على ها. علاش؟ عادي نغيب، bon فات خطر نغيب لما خاطر نزيد مورا stream. بصح علاش؟ كيف ما تعيش؟ لا صح، 24 غادي شحال كنت récupérer. كيما؟ غادي يلعب partie تاع PSG contre الاخر تاعو. كيما؟ سيمانه. زين قوي. ديمبيلي ما دير سيمانه récupérer. سالي، ناضت سالي. اللي عندها بزاف وهي ناضت. سالي رقدت مسكينه ناضت. كيف سأقنعكم أنها انتهت الهدف بدون تمرير؟ الليو بيبو يدير 12 ساعة وحاجة اللي ما نديرهاش معاذ. استعدوا يا رفاق، يا اصدقاء، ابقوا يقظين. 12 معاذ مسكين، والله لا معاذ قبيله قال لي نشوفك projecteur، وين يتفرج؟ قال لي نشوفك projecteur. ربي والله، اسمع، والله ما يسالة، والله ما راه يسالة. اقسم بالله ما سهله، مالك من نيتك؟ والله ما سهله صاحبي، من نيتك. راهم قاعدين برك، راهم مشكلة، راهم قاعدين، راهم تكسر، يرقد، يطلع قدامنا. بصح باش تقعد. ارا brother ارا. هذه باش اي انسان حاب يدير حاجه في حياته باش يعرف باللي ما تجيش بالساهل. Bien sûr صاحبي. انتبه كثيرا، فقد يكون هذا القط الذي في بيتك شيطان وأنت لا تدري. No. يا ايش قبيل. الا ما راكش داير abonné. تما انت ترشق ما فهمتش انا، زعما تميمي، زعما راك تميمي في كريستيانو، زعما انت راك تميمي في كريستيانو. من بعد تايت ميمي كريستيانو صاحبي ال GOAT ميمي. ودير له غير مركه لهم عند البيت خلاهم حايرين يا شيخ حمير. او W تصويره جماعه، هادي W's بيناتنا، W جماعه. تخيلوا تصويره، تخيلوا تلقى مع كريستيانو نهضر مع تصويره كيما هذا جماعه. post تاع حق من j'aime جماعه، exemple new post في الانستغرام جماعه، مع الامانه l'idole تاعي، مع افضل لاعب اللي ردني نبغي البوله، ردني نبغي البوله، انا ردني نبغي البوله. post كيما هاك جماعه، تخيلوا الشات. 20 مليون. عاد قال لي 50 K، تمسخر بيا. 50 K شكوبي، 50 K نجيب انا فيه نديرها متكسل دروك نجيبها في نص ساعه، ايام بتشكل 50 K. قال له تخيل post جماعه مع كريستيانو كيما هاك، شحال يجيب جماعه؟ انا نقول يجيب مليون، انا نقول يجيب مليون j'aime، مليون ونص، مليون ونص j'aime. تفوت تفوت. بصح. parce que راك تطاكي حتى عشاق تاع رونالدو. شوفي ضرب نيشان جماعه، والله يضرب تضرب 7 ملايين j'aime normal à l'aise مع كريستيانو réel. شوف بلال حداد باركي دار فيديو مع رونالدو. ضرب له direct، ضرب له direct، ضرب له direct. قنوات تاع اسبانيا ولاو يعرفوا. عرفت بلا يخلعني. داك الزهر والله ما خلعت. ايه ما مخي راه عيان ما خلعتش. بصحتك عمري عشق جديد، انتي تزوجتي وانا طحت مريض، درتي انتي باش تنسيني، ما عندك شي عفسه وريني، ما درتي ضريتيني، بنيت لي غير الخير. وصلني خبرك يا محمد جايني، درت ظروف عارفك تبغيني، الله ما تلوميني، ومسامحك ما خليتيني، نعرفك غاية وتعرفيني. الله واحد شو قال لي صغير، قال لي قاسم رانا معاك، قاسم رانا معاك، جزائر ان شاء الله كامل تعيد. ان شاء الله خو ربي يعطيك. ماني خويا ايلون ماسك داير live يا ودي ان شاء الله. بصح خويا واش قال لي ولا ما شفتهاش؟ يعني قال لك يا جزائر تعيد يا حبيبي، انا لا عايش جديد كبشاني غايو عازب كيك واقيلا مش عارف شاه شبابك راح وين عيد عيدنا الواحد نطردقو خونا مخول. هذا وين فهمت على بالك؟ انا فهمت. ان شاء الله صافي ربي قدرنا على هلا خويا. الله العظيم شي كي مشيت تصويره صاحبي، اسمح لي ما مشيت تصويره خويا، ولا اتشرف بهاد الصوره هذه، لا اتشرف صاحبي. زعما قاسم كنت نجيبو لك تريكو تاع بارسا. والله ما نلبسه، والله ما نلبسه، والله يا سيدي. تريكو تاع بارسا مكتوب فيه مسيني فيه ميسي. ميسي احتراما لميسي معلق عندي يا ميسي صاحبي. صاي كي يقولوا ميسي يسقط كل شيء خويا. ميسي انا ماشي vrai ماشي fan تاعه numéro uno، ولكن انا بغي كريستيانو ميسي في plaisir خويا تالي بارسا ما انت على مين يا ها؟ انت على مين يا مان؟ يقود نلبس نعرق به، نلبس نعرق به. حيا وتولي انا يا مسافر راك رايح ديني معاك، ويروح وين تروح وتولي، تروح تحيا وتولي. شتا رخيص تاع شي انا يا مسافر راك رايح ديني معاك، ويروح وين تروح وتولي. هذاك الشيء مسالم مدصره هذه والو. راح يجيبوا لك تاع بيدري، تاع بيدري. روح يخود هذيك هنا دميه. يعبدوه يا شكوبي، اقسم بالله. والله غير يعبدوه مالك، يعبدوه مالك. ال CRB هادو هاد العام تاع الياس ما تاع مولودية. السي صاحبي، CRB صاحبي، هاد العام داوها لهم في mouvement كاع، الله بداو في les tifos كاع. Tifos اللي طلعوه. بداو. أمين مولودية. بداو في les tifos. كيف على خويا، انا تقول لي خير ما خير، مولودية وهران خير صاحبي، خير من كل شيء صاي خويا. كي نهضروا صاحبي، نهضروا بلا logique هذا العام. نهضروا la logique، نهضروا بلا logique صاحبي. كي نهضروا بلا logique، نهضروا هذا العام نحكي على supporters صاحبي، fanatiques صاحبي، داروا bouge bizarre صاحبي في mouvement، كانوا خير من كاع les supporters. ما تعرفش تعيني صاحبي، نهضروا. خلينا مولودي، اسمع، مولودي عندها شعبيه، عندها التيفو تاعها. دخل شعبية ما شعبية صاحبي، دوك انا على بالنا بهذا الشيء مفروغ منه. انا فاهم فيك هذا العام برك، هذا العام. اي هذا العام. لا مولودية نفسية باينه، راك فاهم حاجة مفروغ منها. نفسية. نفسية كبيرة صاحبي، قاعد يقوم club. انا نقول لك هذا العام صاحبي، انا واحد قال لك سي هذوك كاع راح oui. عمي. وشوفوا هذا. نعم كنت خيار. مع هاد السكاتش هذا يهردني بالضحك. يا اخي الناس هذه. لا قرايه لا ولا عم. عمي عمك واه انت عمي، انا عمك واه. كيف اقول والله وانا قلت وراني شايفه. ايوا انت دايرك عمي، عمك ها من وين انت؟ كيف من وين انت هذيك؟ من بكري وانا عمك. من بكري وانت عمي. من بكري وانا عمك واه وما كرهتش. انت دايرك عمي، عمك واه، لا قرايه لا فهم عمي. هذا حرودي ولا؟ اه حرودي، قال قرايه لا ولا عم. هذا السكاتش كان يتسنى بالضحك. فهم داروك عمي، عمي يقولوا ما يقولوش على عمي، وعلى ما سقساونيش. كيف يسقسوك هذيك؟ هكا داروك عمي. هاي انت حيقول لك عمي ولا ما حيقول لي والو. انا عمك يا بنادم، انا عمك، انا زايد قبلك. زايد قبلي؟ رب. لو كان قبلك. هذا ال sketch légendaire جماعه، السكاتش هذا تاع حرودي تاع عمي الشواف هذا جماعه، نيشان ما كاش يلحقكم توا مليح. بكري كانوا يضحكوا يشكوا في دوك ارواح. بورديم هاد العام راه يقصف، بورديم راه من الطرف، بورديم راه يضرب، بورديم راه يقصف، راه يجي يقصفها. فريقك المفضل سواء كان هنا، قبل نبداو هنا في الجزائر؟ عزيز معسكر، معسكري يقعد معسكري، ما نبدلش. يعني يعني ولكن نحترم الفرق الاخرى، ماشي ما نبغيش، لا العكس، مولودية وهران، مولودية العاصمه، ولعبت فيهم يعني حتى خميس مليانه، بلد صغير ولكن الفريق اسطورة الاخضر. وخاصة غالي معسكر، غالي، il porte bien le nom تاعه، غالي بزاف. Exactement. ويعني خارجيا؟ كانت l'occasion كنت رايح نلعب فيها وربي ما كتبش. اوه كان يلعب في برشلونه، كتلعب برشلونة جماعه. القانون هذاك البرصا يعني. كان يلعب برشلونة باللومي ها. الله يبارك. ما على بالي بها الشات هذه، اقسم بالله ما على بالي بها. على بالكم بهذه جماعه، باللومي قاعد يلعب برشلونه. وكاش ما خصك بنتي نسلف ونجي نعطيك. ما نحتاجوش دراهم. ما تحتاجيش. في حياتنا ما قلناكش عطينا 1000 مع انه نحتاجه. الناس يضربوا بالماسيطه بالمارطه، وانا ضربت راسي بالماسيطه 40 كيلو، ها زوج مساس شعرامت، والله لا قلت لكم باش ما تخلعوش، هاي زوج مساس وراني جاي في الحصه، والله جبت 5 شهور ما خدمت. الحمد لله، كثر خيرنا لنا. على وجه على وجه. كثر خيرنا لنا اللي عيشتنا. ها. كثر خيرنا لنا اللي عيشتنا. باباك ما عيش؟ لا عيشتنا بصح ماشي. ناس بيتهم على جال الدور ولاو يديروا كل الله. عالم سي صاحبي، bouge تاعهم مليح صاحبي. هذا العام اللي فات، هذيك تقول العام اللي فات كانوا مبسطين، العام اللي فات. هادي مولوديا مع عندها، لا العام اللي فات العام. صاحبي جمهور كبير شوفي bouge كي داير. ستاد كاع يبوجي لي virage bizarre. ها جماعة كتبونا بالسطاد. ما استغليناش بزاف جماعة. الناس تعشق مولودية يشكوبي. هذا ما استغليناش جماعة، هذا ما استغليناه تشاط. واحد يقول لك في هذه النخلة، نخله جزائرية. استغليناش جماعة، هذا ما استغليناش. ولا نستغلوه، استغلوه جماعة، استغلوه. دخلت حسبت ما يدير روحي راني في راس. راسي ما زبركتش. واحد قال لك RP. غادي يروح قول له الله يسهل مالك. هذا مليح هذا يا خو الله خر. غادي نتفرج، نتفرج. لا تفرج هاي تفرج على هذه كاليدونيا هذه. هاي ديروا ال جماعة، لا مع W L نتفرجوا ما نتفرجوش، نديروا réaction على شا دار هذا السيد. السيد مهبول راح لواحد البلاصة في العراق قاسم. ما فهمتش يديروا لي ال، ما فهمت. هبلوني عليها ايش كنت راني في شحال يقولوا لي تفرجه، بداو يديروا L. ماشي بزاف راهم يديروا L، الناس كاع يدير W. نشوفوا دابا نعطيو. قال لك دير تربح وقت. تفرج، نتفرجوا جماعة، اصبر شو ناقصوا شوية الضوء جماعة، قبلني الضوء. هذا جماعة vrai vrai الله يبارك تفرجت له انا. نستغلوه تفرجت افغانستان. تاع افغانستان normal، تاع العراق اللي تخوف يشكو دخل واحد القبوره تاعهم يشكو. وهذه هضره لهذوك اللي نفاوهم. اصبر شنو نختاروا فيديو، اصبر. تاع العراق كارثة بصح ما تشوف اذا هذه ما باليش يهضر. انا هذه ما شفتهاش، مازال ما شفتها. دير تاع راح لسوريا، دير تاع كي راح لسوريا. ايه كي راح لسوريا هذيك ثاني مليح. نشوفوا سوريا بصح يوري فيها عفايس. واش من فاش؟ تقول يوري تاع العذاب شكون الحبس اللي عذبوهم فيهم سوريا. يدخل القدس ثاني. ايه دار الله يبارك. هذا سيكي راه سيد هذا محتوى شباب. تجارة الشرب بنغلاديش تاع افغانستان مليحة. وري افغانستان. انا نقول اي نقول لك درت افغانستان ولا تاع العراق يا خو. تاع العراق هي اللي مهبول. انا مخي عبس. ما واش نديرو افغانستان ولا افغانستان وراه باش نضوي شوف معايا شوف. بس افغانستان normal في كيف normal. علاش كاين رانا فيه يوري زعما بلي يمشوا بالسلاح تما هكذا منا فهمت. سيدا دايرها في يوتيوب يا شكوبي بير. روح دير هاي لك هاك فتها الفوق، هاي الفوق طلع شوي. لا هبط هبط هبط. مكسيك تاع السلفادور. شوف السلفادور العصابة تاعهم وكاع مليحة تاني. ايه دير تاع السلفادور. ايفيتو علينا كاع بلاد مازالها شغل. حنا في وقت الجزائر في التسعينات خزر فيا واحد الخزره. السلفادور جماعة فيها معدل جرائم كبير. الجماعة كاع la sécurité كاع بالسلاح. بصح في اي دقيقة كبر تصرات قنبلة، في اي دقيقة كبر بيتيروا على واحد. بورتو في السلفادور جابوا président ريقلها جماعة. لا قال لك دار بحبس كبير وكاع منا ماكش من هذيك. يكون قاعد يجوزوا على ال marché طب يرافالي وكاع الغاشي. El Salvador is one of the most dangerous countries in the world. دولة في أمريكا الوسطى، هذه الدولة تسمع فيها صوت الرصاص طوال اليوم، وشوارعها تعتبر ساحة حرب للعصابات، فهي تصنف كأخطر دولة في العالم. فإذا دخلت أخطر دولة في العالم سلفادور. المنظمات العالمية والدولية غير مسؤولة عنك. مرحبا بكم في البلد رقم 51 في السلفادور، عاصمة السلفادور، على وزن بن طلحة في وقت الإرهاب. Bienvenido al Salvador. صباح الخير يا وجوه الخير. نعم، انني في السلفادور، عاصمة السلفادور. كل خطرة راني نخرج لكم تحيروا، وصراو لي واحد الحكايات في الليل ما قدرش. كنت هذاك والحق تعرفت على وحدة وسميتها الطاوس وجابتني لدارها. دوك تجيب لك طاوسو. ال chambre اللي عطاتها لي، الدار وحدها محتوى، الطل من الطاقة direct وهاي. انا والله ما ندير فيها confiance، زعما هذا الراس، زعما السلفادور تعرف هذا الطاووس هذه، الطاووس officiel فيها. والله نرقد برا، ما نروحش معاها. تعطيني دار دير فيها خير، زعما والله خير خليها عندك. انت ما تخرجش الدار اللي ساكن فيها ما تبز. الطاووس يخرج لك direct صباح غويته، يجيك هكا بوشيه و ابول. شي كبير هاد السلفادور، محتوى في الدار برك محتوى. دوك نهبطوا لتحت نشوفوا الطاوس، ومن بعدك نروحوا لل marché وتبدا رحلتنا في السلفادور. راح يكونوا من اجمل الفيديوهات اللي عملتهم في اليوتيوب. ما تنساوش ديروا لنا subscribe للقناه، ديروا لنا متابعه، وفعلوا الجرس، والفيديو تاع فرجت لازم، والله ما jamais تفرجت عليه، jamais نشوف غير اللي record طراو. يا خويا والله رانا عباك، ماشي برك الجزائريين يتبعوا، حتى العرب. منا يطيبوك شغل الحالة ما تقدرش تفهم ال programme. والبارح حيرتني، قالت لي لهنا تدوش غدوه، يسمى منا ما تدوش. ندوش انا. قلت لها بصح كيفاش الناس ما يشوفوكمش الجيران؟ قالت لي كي يسمعوا اكثر ما في الماء ما يطلوش. الناس محترمين يا خويا يا خويا. منا تدخل للصالون، ال frigidaire، this is mommy. دي طاوس. Buenos días. Buenos días, un gusto. لا ولا زقوطه. أو أنا فهمتها. قلنا طاوس ولا طاوس باش يجيبوا طاوس. لا، اليوم اللي نعطيك طاوس. You happy with your new name? Yes, Taos. هدي طاوس، طاوس يونال ميسي. الطاوس، okay. شوفوا جماعة الخير، لهنا حومة وتخرج الحومة واحدة أخرى، بيناتهم barreaudage. ما تقولوليش لهنا يبيعوا les cartes SIM، parce que حبيت نشري carte SIM. يا Movistar، I think this is the carte SIM. شوفوا وين تخدم الطورتيه، لهنا ولا هنا تبيع carte SIM؟ Help you. جات بالبرويطه، جابت هذه direct. هذه هي la pâte تاع ال tortillas مخدومة بال corn. Estamos la salvadoreña echando tortillitas, mira. شوفوا في الحومه كيفاش يخدموا ال corn لهنا ولا. هادو شامي طيبوا. يطيبوا هذا. هذه الماشينه اللي يخدموا بها واسمها اللوبيا. دوك نقول لكم كيفاش يديروا هاد الوصفه. قلت لها علاش راهم سمحوا لي، عندها couleur تاع داك الشيء. انا عبد والله يا لا، عندها couleur داك الشيء خوتي، حاشاكم. خزروا فيا هكذا. قالت لي parce que تبان différent. قلت لها كيفاش راني نبان différent؟ قالت لي انت طويل، لهنا كاع قصار. Ey, no hay papel. Ey, si nos están escuchando recursos humanos, no hay. شي كبير البيس في السلفادور، تفهم beaucoup de choses. ليك ال pâtisserie لهنا. ¿De cuál pan dulce querías? Hola. Hola. شوف en plein air pâtisserie. يعني تجوز على مسيد داخل pont. This is like school. تستغرب في سلفادور، تستغرب. ومن بعد من ما تجوز لهذا ال pont على المسيد باش تدخل ال pont deuxième من هنا. مرحبا بكم في اول marché في السلفادور، marché اللحوم العشوائيه. الله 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 الله، انا نموت بالسعادة كي نشوف هاد les actions والكلاب. عبالكم لو ماركيت البلاد اللي لقيت فيها بزاف الكلاب العشوائيه. ها شوفوا اللحم. المشكل ما فهمتش انا كيفاش ما يستعملوش الفريج. هذا الحلوف chicharrón، هذه chicharrón. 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 اه حلوف لهنا chicharrón. So pork mean chicharrón. عندك jamón؟ Two. It's pork. This is chicharrón؟ Yes. No. حلوف مقلي صباح ربي. هذاك شغل ال marché تاع لهنا تاع حومة الطاوس. الدجاج، الرجلين، الكبده. اوه شوفوا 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 هام لك رجلين الحلوف يا وليدي الحمد. أوه. Another one is like meat. يا يما. So, pardon, pardon. جاي الهند، شغل الهند جاي عندهم المعدل الجريمة طالع. حاجة مهمة، المعيشة غالية جدا لهنا في السلفادور. وين المعيشة غالية يا شكوبي؟ فهمت، المعيشة غالية هنا. للعلم انه الدخل الشهري des fois 40 دولار يخلصوا في الشهر ولا السميك تاعهم رخيص طايح بزاف. فايس لهنا كاع دولار، 2 دولارات، شغل راك في امريكان باسعار امريكا، بصح هما فقراء. اول حاجة عملية البحث تاع الفقر هو يذبحها الجريمة شتو. تاع ال breakfast مازلت ما فطنتش انا، ما كنت نضرب القهوة في الدار، بصح breakfast باش نفطن direct. دخلنا لبلاصه الماكلة، هاي الهضرة تاع ال breakfast، الدجاج مقلي. يا حنبوب. ما فيها سياحة، شغل الفقر يا شكوبي هكذا. والله ما ناكل هكا مالك، هكا نبغى نموت نلقف مالك. مقوطه كي تشوف فيه مليح الاخرى، ولا كي تشوف الكاميرا تاعي ماش تبين، كي تشوف فيه ضرب كلي كويس معمرين بزيت تاع عام اللي فات. انا خايف بلي تكونوا برك ماشي تاع بني ادم يا شكوبي. زيد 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 شكوبي، هذا شغل مع الروز. تاع 7 سنين. Okay, this is interesting. الروز. لقينا ال break. زيت تاع كحال ولا قهوي. شغل English breakfast في سلفادور، دائما روز. Tell me. Do you want it like the egg? هذه ما This one توريناش. or like Fried egg. Say Buenos días in Salvador. Buenos días. ال breakfast. ناس ملاح تاعهم، ça va، مسالمين. ديال فيها هضروا كاع، فاهم، à part يهجوك bien sûr، ومسالمين في الهضرة. حبه بيض نص طياب، زوج بنانات plantain، هادي دوك نزيدو كش ما نحطو معاها كاش عفسه. ايش اللوبيا هادي؟ سلفادوري. ضرب اللوبيا هادي شهر وانت constipé، طولت ما تعرفهاش كي دايرة، تلفها تدخل ديك الجهة تلف التجميعات بحال لك التجميعات تروح لك. مع نورتين مع اي التجميعات تروح لك، ما تبيش تعرف كيف تجمع. هاي الهضرة، الفطور في السلفادور. تبع ها الفطور ديالي سلفادوريين 100%. طيب غير تضحك الطاووس حال فيا، نهضر معاهم اسبانيولية عادي انا. Okay، بسم الله. هذه الشلاضه تاع ال betterave. الله غير يا جماعة الخير، مع ال banane، مع الفرماج والتورتيه. لا لا، breakfast شي كبير يا عمرو. يا حبيبي. So, what is this? Like onion? That is inside of the coconut. This is like هذاك شغل العظم داخل ال coconut، ويديروه لهنا ويسربي لك ال jus بتاع ال coconut. Okay، تسمى l'action تبدا منا، تخرجوا بهذا للداخل، تطيحوا في ال coconut، والعظمة لداخل يحطها لهنا باش تطلق البنه. Aquí va un tono dulce. We can eat. Yeah, for you. يا ودي حبيبي، شي تاكل يا صاحبي؟ شي تاكل؟ شي تاكل يا صاحبي؟ عندك جواد كيلاس تاو، عندك l'estomac، شي تاكل يا frère؟ كول بصحتك، شي نقول لك، الله يحفظك ويسترك اخونا. هذا راح يجرب معيش بالنمري جنبي. والله العظيم. Intéressant. هذا باين انا مغلف l'estomac ورايح على بالي شي كاين. نعم، وشوفوا هذه هذه راه المكان، شوفوا البلاصة. بنينه. Marché بمقاييس عالميه. واو، شوفوا la destruction تاع ال marché. عبالكم ال marché هذاك شغل تاع مشاريع عملاقة تاع National Geographic، شي كبير، دار داخل دار، بطاطا في وسطها يخدموا الاخر، واحد جايز عليك منا. السوق تاع نيكاراغوا كان مختلف جدا، هذاك شغل classe عليه شوية بصح عشوائي. مثلا شوف البابايا en direct، بابايا واعرة هذه تاع سلفادور، كبيره، كاينه صغيره. Todos papayas grande, pequeña. Grande y pequeña. Okay. Grande, mediana, pequeña. OK، هاو الدلاع عمي، هاي التشينا هذه ماشي القارص. عبالكم باللي التشينا ديالهم la couleur خضراء. وهاي لك في نص الاسواق الشعبية تاع سلفادور، عادي عمي normal، والحاج يخزر فينا normal. لا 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 لا. شفت هاد البلاصة تاع ال marché، قلت لها نروحوا منا intéressant. قالت لي كيفاش عرفت؟ قلت لها الخبرة خبره، معلم مارشيات في العالم. شوف الحوت ناشف هذه، شوفوا les crevettes، les crevettes بالجورنال. Yes، creveta، comment se llama؟ شكوبي على كروفات. كروفات يابس والله، كروفات يابس يا تشات تشات، كروفات يابس، اقسم بالله لا يابس كروفات، بيبسينا في الشمس وقيلو. Chacalí. Chacalí. Sí, sabroso. Original. Original, pruébalo. Si gusta. شي يابس باللي يابس. Cómalo. Original les crevettes là ولا avocat. Mon empire industriel alimente la machine de guerre. Recherche, extraction, هي شوفوا la sécurité في كل مكان، بصح في وجوه ماشي انسان، ناس ملاح شغل يخزروا معاك، يضحكوا معاك، يعطوا لك باطل، يحبوا ما كاش touriste لهنا، كي يشوفوا touriste ولا يموتوا بالساعة. بصح les gens des fois طيح في واحد النظرات تعاود تجيك l'image هذيك تاع Enquête Exclusive اللي كانوا يوروها تاع يجوزوا الجماعة يتيريو عليك direct كيما راه. Des corps ramassés à la vue de tous, voilà le quotidien auquel s'étaient habitués les Salvadoriens. Une balle perdue a détruit la vie de Walberto Fortin. L'enquête a conclu qu'on était au mauvais endroit, au mauvais moment. بلا موس عيط مش موس وش على بالكم. موشم هذوك اللي موشمين في وجههم. هاي بدا يحكي التوسويس لا يعيشها، فاهم. يميم الى واحد العصابة، خزر فيا واحد الخزره، قالت لي نعاودوا نولوا لداخل، قلت لها غير راني نقلعوا بدل. ما كان لا جزائري حار، دمي حار، ما نوليش اللور لا والو، نولي اللور ونص. جزائري دمي حار ونولي للور، وانت تما ما يزعقوش، مالك مهبول؟ بدل ما راح تستريح. باش طولي بلطانه كاع هاد الصور هادو. العفسة المليحه انهم عم بالهم بلي حنا من الارجنتين، parce que الطاووس راهي لابسه pull تاع الارجنتين، راهم يهضروا معنا بالارجنتينيه. إيه، صافي كنت على بال بلي راهم الجزائر كذا. ها؟ قال لك حاجة مليحة انهم كي شافوه لابس هذيك المرأة لابسة تريكو تاع أرجنتين. الأرجنتين. يبغوا الارجنتين سلفادور وغيرهم. اما جماعة الخير، كي يكونوا زعما عندكم les anniversaires ولا في السلفادور واش يديروا؟ ماشي تعرفوا البوبيات، البوبيات الدمية في كل مكان. شوفوا الدميات تاع سلفادور مخدومين بالورق، سما هذيك شغل jetable، poupée jetable يخدمها بيدك، زعما anniversaire شري الدورة هذه كي تكمل تقطعها وترميها. شوفوا سلفادور كاع بالبوبيه تاع بلاستيك، Dragon Ball Z هاوليك كارطه. ما اعظمك يا سلفادور. فهمتوا علاش انا دائما نقول لكم اسمعوا، هذه مهمة جدا، ال locals very important. الناس تاع السكان الاصليين تاع البلاد هما الصح كي تلاقى معاهم كي تفواياجي. وحاجه deuxième، علاش انا دائما نخير الاماكن شغل اللي ما يزوروهاش touristes؟ Parce que العفسة كاع راهي تماك، العشوائيات نعيط لهم الكواكب. انا مثلا سلفادور كوكب سلفادور كما كوكب الهند، مثلا ايران كوكب ايران. ولهذا البلايص touristiques القيمة ديالهم تروح، parce que tellement touristes بزاف، حتى القلوب تاع الناس اللي عايشين تماك يتبدلوا. صح لهناك شغل تلقى الناس الاصليين طيبين، يساعدوك، يتهلاو فيهاش فيك، touristes شغل بزاف سلفادور، فيهاش touristes بزاف. يحبوا، ماشي موالفين touristes. تموت شكوبي. يلعب ولدي شو. Yeah, so tell me about this statue. Okay, so General Francisco Morazan, he was a general who fought because he loved that much this nation, do that for everybody, but he was originally from Honduras. هي en fait بكري كان هذا فرانسيسكو كوماسار كان هو الجنرال تاع تلت بلدان، شغل حب يجمعهم، لانه في القديم زمان كانت الهندوراس والسلفادور والغوانتيمالا، كانوا هاد التلت بلدان شغل كيف كيف كيما تشنقلدو. على بها ال drapeau، على بها ال drapeau تاعهم يتشابه، الهندوراس غواتيمالا، فاهم؟ Drapeau تاعهم يتشابه parce que كانوا بلاد وحدهم. راهو سيباراهم، وهذا حب يجمع بيناتهم ما خلاوهش، ولهذا رحل لهنا سلفادور ولا الرمز لهنا تاع السلفادوريانز. A la gloria del genio que inspira sus actos. OK, no hablo Spanish but. Comprendo poquito. And the sign of Salvador. العفسة في السلفادور انكم تحسوا انها بلاد، نفس الاحساس اللي حسيتوا في ايران، اللي حسيتوا في كوسوفو كي دخلت، بلاد مازالها في الاتحاد السوفيتي في وقت التسعينات، شغل حنا في وقت الجزائر في التسعينات. تحس هذا هو ال capital center ديالهم، تحسوا شغل التاريخ Vintage. يخرج من الجدران. شوف، انا نهار قالوا حاجة لي قديمة. Capitale عم بالك شغل حاجة sophistiquée، كلش تقليدي. هادو هما المدن الجميلة جدا. هذه البلاصة spécialement في ال centre، قالت لكم كانت بزاف سخونه، كانوا بزاف لهنا. واش يصرى دوك نفهمكم. كانوا مارشيات، شغل المارشيات à la sauvette، ولا مافيا يجوا يخبوا la drogue وكدا عندهم. Alors واش يصرى؟ الحسيفات كون قاعد يجوزوا على ال marché طب يرافاليو كاع الغاشي، ولهذا كانت من اسخن الاماكن لهنا. بصح أنا دوكا نمشي بالمافيا، تقريباً ما راحش صفاوهم كاع. تسمى أين يروح رانا من نيتك؟ نهضروا على القلب تاع السلفادور، للعلم انه امريت ديروا gang في RP، ديروا في الصح هذا صاحبي. راح انت لافغانستان، راح لهذوك. مدينة عارف باني السلفادور اعرفهم باين. هي عاصمة سلفادور. السلفادور شبيه يهضر معايا من الشوله حمبو. مدينة اسمها ال capitale عيطوا لها السلفادور. البنان هو البنان سلفادور. قالت لك نديك. حسب يعطوا RP King، آه. يبيعوا فيه اشياء غريبه، la quoi. No, people say that, but I never. علاش I don't know if it's true or it's not. But I think it's closed, maybe راهو مغلوق. ندخلوا ال black market كما يبيعوا العباد ولا كبده تاع ما على باليش انا، تاع راجل ولا رجل ولا غبرة ولا. المهم هنا بدينا ندخلوا في الاحياء المشتبه فيها، عارضه الازياء راهم منفصلين. Sí, no estoy segura porque le decían así que vendían. Yo nunca entré. دوك انا ندخل ونقول لك this is the black market. هو déjà بحال maybe black market. بك شوية هكا، وين ال black mafia ثاني؟ راه يبان شوية black market، يشوفون ويفي يدور في دمه. Because he's black, he looks like black. قلت له واقيلا قالوا له black market parce que كحل. هذا هو ال black market، اشياء غريبة عجيبه، مثلا les tondeuses واسمهم تاع الشعر واسمهم les lisseurs direct وهم لي. في black market. شوف. ماشي بداية. اي اشياء متعلقه بالحلاق. ها جابت له الفطور. انت قول له السوق هذا، شغل السوق تاعهم، market تاعهم. هذا عنده les postes، ان شاء الله ما لقاش برك يبيعوا العباد. يا impossible. شوف. على البلد فيهاش الفريجيدير. دولة هذه، فيها الدولة، فيها بوليس وفيها كسرة. ايه على بيع يعطوا لهم black market، marché عشوائي. عندك les postes. لا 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 لا، قراعي فارغين جماعة الخير. So you just buy this one and you fill it. Yeah. لا، هذه عمري ما شفتها انا في حياتي، ما شفتها. زعما يجيب هذه القرعة قاس تشريها فارغه، وعنده خلطه يخرج لك ال même parfum ويحطوا لك في القرعه، وكي ديروا pour toi شغل قاس جديد. الحاج عنده طابله من المفقودين عمي. ولا ايه هاوليك ال black market، اشياء عشوائيه. هذه خرده خرده. جميل جدا على بالكم. Black شكوبي هذه ماشي black market. وصلنا كارثة. 18 ساعة. كارثة هذا ال marché. لا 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 لا، impossible. والله عمي. 18 على بالكم باللي ساعة. لهنا ها. 18 ساعة. او قلنا. رسميا 18 ساعة stream، مبقاش قد اللي فات، 6 سوايع ان شاء الله نكملوا التحدي اللي بديناه. اسمع، مبقاش ما دروك شنو راني ندير في دروك. عطيك باين تدخل TTL لما كون ندير بادي stream، هذا بادي TTL، ما TTL دروك شكوبيت ما TTL. باقي موراها réaction، زيد موراها GTA RP، صدعوني الناس، زيد موراها OM TV باقي. في السلفادور ما كاش les plasmas، la mode. شكون اللي عنده قلبوزه كبيرة مثلا؟ هذا باقي راه داير succès على واحد صغير. شوفوا التلفزيون. Did you see the meaning of black market? Means very weird. This is weird market, not black market. قلت له هذا مو عيطوا له ال weird market ماشي black market. شوفوا شوفوا تلفزيون فيها براكه، شوفوا القلبوزه هذا. لا لا جماعة الخير، فيها بركة ال marché تاع اليوم. لا لا، شيء كبير صح. Black Market، الساعة تشير إلى 2 العشية بتوقيت سلفادور. عشان ياسين. صدقوني واحد الحال، واحد الحال بليسيمو حوري سخانة كل. يلا مالك ده، مالك عند مالك. يا راني عايش الحلم انا جماعة الخير. ولا هنا في ال centre لا risque لا والو، parce que في كل متر كاين بوليسي شاد عباك. العفسة انه هادو لاش تراجم؟ راه كاين الامن، راك فاهم؟ قال لك بكل متر كاين بوليسي، تما راه كاين الامن جماعه. وقيلا la différence تاع الوقت ولا اني نحس راهي 6 تاع العشيه، بصح هي راه غير الخرده ضربوا في هذا الفيديو. هي الوحدة ولا الزوج. الله. هذا هو ال propre chicken bus، ان شاء الله يحبس نطلعوا فيه. هذيك الروح درت في الجزائر فيديو والله. يلا. كي زعما شي حاجة واو، زعما واو تخوف، ابال بلاك لا يتراجع عباد الله. هاي الهضرة. ايش سياحة في الوادي. ال chicken bus خويا على الطريقة المكسيكية الكولومبية اللاتينية، شغل فيلم، على بالكم فيلم فيلم هنا. هذا اللي يقول لك الجزائر بلادنا. شغل تلقاو فيه كلش، الباب مفتوح، كل دقيقة يطلع واحد يبيع الماء، يبيع الماكلة، يبيع الكاطو. اللي ما يتعجبك الجزائر خويا. ما ديرهم. تحية l'Algérie صاحبي. حنا خويا عندنا les bus دروك راهم كاينين، مهبول ولا مالك؟ الجزائر صاحبي من نيتك تكون شكيل هذا. Perfecto، هاي طلعت الحاجة، شوف. نحمدو ربي حنا صاحبي انا باش ما تهربش. Is anybody here? No team, no problem. Manage your online store by chatting with Cody, your AI حيروني التلفزيونات والقعدات الجميلة. Ella es psiquiatra. شوف. Sí, era mi. الساعة راهي 2 تاع العشية. Pero tú odias a los psiquiatras. Eso es lo que ايش dices. كمبيوترات؟ الجيل الذهبي اللي شفاو على المسلسلات تاع 2 تاع العشية، الكسندرا، اليخاندرو و ماري تشوي. ماكسيميليانو. ماري تشوي، تعقلوا ماري تشوي جماعة؟ اسمع، شكون كيتفرج تاع ما شكون كيتفرج ماري تشوي مع هذاك اللي عنده هنا، اللي عنده هنا مكسومة هذيك وقال اللحية وجبت شعرها منه، كسمه ماري تشوي. كنت نموت عليها ماري تشوي جماعة. ماري تشوي كانت crush تاعي. ماري تشوي كنت نموت عليها جماعة. ماري تشوي كنت نموت عليها ماري تشوي. ايه ماري تشوي صاحبي كنت نعشق فيها frère. ماري تشوي صاحبي كنت انا بز نعشق فيها frère. خو ميغيل، خوان ميغيل، خوان ميغيل كنت مزير الله، كنت صغير كنت vraiment مزير الله، نقول الشكا راه عايش انا ما. خوان ميغيل وماري تشوي شكون يعقلها جماعة؟ شكون استغلها خوان ميغيل وماري تشوي؟ Série historique mexicaine normalement. رب العالي. وين كنت تتفرج وين؟ تفرج، نسيت وين، على بالك والله لا نسيت. MBC عبسة. لا ايوه MBC. ميشان MBC عبسة. MBC، نقول لك من MBC كنا. كانت خدعه كلبه ماري تشوي، كانت خدعه بزاف الكلبة. MBC دراما. MBC، المهم MBC، MBC عبسة، المهم MBC عبسة. MBC دراما ايه. شكوبي كنت نضل نضامن معاها كي شوف هي كانت شكلها ثاني. تعالى هوليوود هوليوود. لا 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 الغربية، خوان خوان خان خان خان. هوليوود. لا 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 لا، MBC Max، MBC Max. لا لا MB الله ما على بالي MBC وين هاد. دراما، MBC دراما ننشف. الله ما على منها. المهم MBC وصاي. الي كاساندرا راني عايش فيها هاد اللحظة. No es sencillo hacerlo. قال لك في افلام. كي هضرت مع الطاووس فهمتني، هذه ماشي résidence privée، هذه حومه عادية. بصح شوفوا منا كاين واد، واش كانوا يديروا les gangs؟ يجوزوا دائما منا ويديروا المشاكل باش يقطعوا للواد. Alors هاد الحومه تفهموا انه يديروا barrière تاع حديد باش واحد ما يعاود يدخل منه، ولا الشغل blindé، غير هما اللي عندهم المفاتح. كان ميكرو ولا هنا ولا كاميرا ولا هي. دوك الساعة راهي تشير تاع القايله. واش نروحو نضربوا؟ نضربوا بوبياس. واش هما البوبياس؟ الطبق الرسمي تاع سلفادور. كسره محشيه باللوبيا، وكان اللي يحشوها بالفرماج، وكان اللي يحشوها باللحم. المهم شغل كيما حنا المخلعه ديالنا. البوبياس هذا طبق معروف في كولومبيا، في نيكاراغوا، بصح السلفادوريين شغل هما مختصين فيه. والعام اللي فات ولا العام اللي فات رجعوه طبق الرسمي تاع سلفادور. Non. كاراتيكا تاعهم، ماك فاهم، كاراتيكا ولا الرشته ولا De pupias, pupas, pupusas, yes, okay. Sí, allí en esta cima, ahí, ahí. يا ولدي من الصباح وانا يقدرش نخلط. يريسكي، راك يقول لك كاع ما يقدرش يريسكي بروحه خوتي. السيد هذا دروك غادي يروح يدير content مسكين، يريسكي بروحه، ما يقدرش يروح كاين باريو تاع كاين gang ولا ما هو تقدرش. هما في risque يا خو، روح شوف واش راه داير. طبق اسمه pupu. علاش صاحبي؟ شوف سليمان، كاين في صناعة المحتوى كاين عفسه صاحبي، ساي صاحبي، انت على هاد العفسة راك هذا les vidéos راهي montée، راك فاهم؟ تما على بال العفسة ال danger رايح لها، وعلى باله اذا راه كان محمي فيها ولا محمي فيها. ما يقدرش يرمي في روحه عفسه وهو في ال danger، impossible صاحبي. يشوق الناس في الفيديو، اسمعني اسمعني، يشوق الناس، يشوق الناس صاحبي، يشوق الناس. يا العزيز، انا باش نهضر، ما غاديش يرمي روحه صاحبي السيد التهلوكه، فاهم؟ هو يشوق تاع هذه بلاصة خطيرة ومنا مليحة باش تشوق الناس في صناعة المحتوى والناس يتفرجوا غاية. هي c'est vrai صعيبه، oui، بصح عنده راه شغل راه محمي في côté، ياك فاهم؟ ما يقدرش يرمي روحه في عفسه هكا صاحبي من الواو، impossible. باينة. صاحبي. يشكوبي. ما تقوليش يرمي، impossible صاحبي، impossible. ساس انا نخلط بوبس بوساس بربوساس كرفوساس. المهم pupusas، خلوني normalement هادي والله اعلم. لا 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 لا. وربي حفظه ويسترها مسكين. على كل حال السيد هذا content شوية فيه ال risque، même si قد انسان يضمن لك يحميك وما طفر فيك بعيد الشر، زعما لا لا لا، مسكين مسكين، ربي يحفظه ويستره. على بالكم. ولا شوية واعر. غير في الليل يا جماعة الخير، غالقين، تفتح في الليل. خلاص تاع اليوم بال tortilla، لازم نعاود نولي لها في الليل نتعشى عندها. خلاص عليا بال tortilla. هذه عبارة عن كسره بصح ماشي بالفارينه، بال maïs، الفارينه تاع ال maïs. ال pupusas مع الحاجة اباكم الصرا. ال restaurant يفتح غير الحشيه، والمشكل انه الطاوس قالت لي انا نعرضك، قالت لي انا نعرضك العشاء، و puisque دوكا عندها cours تاع الانجليزيه، قالت لي نبعث معاك يما، ويما هي اللي تخلص لك ال pupusas، نروحوا نصوروها. Pupusas. Gracias mami, gracias. نروحوا direct. الشمايه تاعنا سملاح طاوس، حاجة طاوس. ال pupusas ما قدرتش انا نروح parce que البارح هي في راسي بنام الله بزاف. يضيفوه. ال pupusas، ايوه، رانا لحقنا لهم، ال restaurant العجيب الغريب. راح يكون اخر طبق لهنا في سلفادور، غدوه نقلع بلاد واحدة اخرى. Hola، ايه هام ليك البنه. شبه البرد. شوفوا لهنا كيف تتم. شفتوا حنا العجينة تاع الكسرة بالفارينه والسميد، لهنا تاع ال maïs، هاي شغل بطاطا. لا لا، هذيك العجينة شوف بال maïs وتحشيها بطاطا، ولا هذه بطاطا بالحشيش، هذا فرماج، وهذا اسمه courgette، ولا هذه اللوبيا. لا ليغو ولا والو، طلص وعطي تحسب شي بني طيب ما يطيب في الدار. والله ما ناكل مالك، اي اقسم بربي ما ناكل مالك، ونصيب نموت نضرب الفلاش، نرقد نشرب الفلاش ونرقد الفلاش، ناكل كيما انا من السلفادور، تدخل البيت تاعك وما عندناش باش ولا هذا وناكل. الله يبارك، ولا غير بني يبان. معروفين بزاف. يبان بنينه، ضربه ان شاء الله ضربه كاش نهار. شوف، من بعدك شوية زيت. لازم نروح نكون. تكون مليحة. ومن بعدك تضربها لهنا. روحوا صاحبي، oui. وانت تخير وحده، زوج، ثلاثه، اي حاجه، وكان ثاني باللحم. ترى جيتك شو بعيد عليك. نسربوهم من لهنا. والله صاحبي خليه coupe du monde foot. انا demandيت وحده بطاطا، وحده لوبيا. بس انت ماشي انا. Jalapeños. ايه انت. Oh nice. ولا 5 دقائق واجدين. كسرة محشية. قالت لي كاين traditionnel. Papá, hijo. This is the same, no? No, no. باش هذه مخدومة. لا، الله يبارك، انا احس انا عجبني الجو تاع الماكل. Korean champagne، ما باش دوك ندوقها ونشوفو. This cerveza؟ No. Vitamine C هادي. ال cerveza معناتها مشروبات كحوليه. Es refresco. هادي refresco، دوك ندوقوها ونشوفوا. والله غندوقها ونقول لكم دقيقه، بسم الله. مليحة naturel خو، مليحه، ماشي كيما لازم الصباح. OK، واش يعطوا لها؟ فونتا تفاح سوا سوا، it's like apple. فونتا تفاح مع هادي، وراي جاية الحكايه، دقيقه، تبعوا معايا. شوفوا الهريسه ديالهم جماعة الخير، هاي الهريسه تفتح منها. الهريسه. كاين الود، راه كاين، ما كاين normalement. It's انس دبليوز. عيد. الله يجزيهم. عيد انس، عيد صاحبي، عيد للزوم. ميرسي خويا، ميرسي. راه كاين كريستال، راه كاين كريستال وموسالي وسلمى. سلمى والله ما راح ترقد مسكينه، سلمى راح ترقدي شوية يا صاحبي. كاين ايدو تاني. عمي سلمى صاحبي بلي بدات من 6 في stream. سلمى راهي ترقدي، راهي ترقدي شويه راهي. شكون سلمى؟ كاينه سلمى سالي. modératrice، modératrice. ما تكتبش، ما تبانش ما بزاف. تبانش بزاف في الكتبة، ما تكتبش بزاف صافي، حاضرة دايما، اكثر mod تحضر في stream. ريحي سلمى شويه، راهي العزيزة راهي. وكاينين جماعه. مخلطه بالماء، مليحة هذه. لا. الهريسه. جماعة أنا على بالي يعني على ال mod، جماعة ال mod عندهم خدمة، جماعة يخدموها في الشات، يكونسونطريو، كتبوها تاع يعيو شوية، راك فاهم؟ يعيو خوتي والله لا. الله. يعيو على بالي، نقول لكم مانيش عليكم انتم chatters، جماعة تتفرج وراك تشاتي شي mod صاحبي يتفرج ويشوف les commentaires، يشوف عارف الله ما يتسبا شغل يتعب شوية. سلمى خوتي ملي بدات وهي معايا يا جماعة. وهذا لهنا في السلفادور شغل مخللات. ما تريحي سلمى راهي. البصل المخلطه وين تروح تلقاها. الله يبارك، الماكلة تاع البنينه. ها شوفوا وين تروح تلقاهم هادو، تاكلوهم مع les plats. وتلحق ال pupusas، ما نقدرش نحفظوا هذا الاسم ديالهم، ال pupusas. عبالكم باللي هذا الطبق وهذا ال restaurant مش حننساهم كاع في السلفادور. ما غلطوش كي داروه الطبق الرسمي تاع البلاد. شحال بنان يا جماعة الخير. شوفوا الحاجة الاولى شوية هريسه. ها ها no تفرغ. شوف الهريسه، المخللات، تحط في ال côté المخللات، ايوا. بنينه هذه قاسم، عندك. وهاي الحكايه. والله لا عجبتك. الله بنينه، الله يبارك. داك جيعان، داك جاي جيعان. شنو جيعان، الله رب العالمين. والله لا عجبتك. صار تهبل يا اخو، الله الله. انتهت مع ال jus، العصير هذا تاع التفاح، وهكذا راك دخلت في الاجواء السلفادوريه. جاو ثلاثه، وحده كما راكم تشوفوا ب les épinards وال fromage. بالسلق. Yes، épinards spinach. Yeah. Yes. بالسلق، وهذه بالسلق. بال courgette وال jalapeños الحار، وهذه باللوبيا كما راكم تشوفوا. باللوبيا. Yeah. باش تخيلتها بانكيك باللوبيا، pancake معمر اللوبيا. شو البانكيك بلاص ما دير له نيتيلا من الفوق تبدا تعمر تحشيه باللوبيا، راك فاهم؟ وهاك كول صاحبي. Yes. كول كول كول. Des fois ناكل في الطابله، des fois ناكل في الطابله. ياكل. شي بنات ديالنا اللوبيا شابو. انا كنت ناكل بالكسرة بالخبز، انا نورتي يقول لي كول بلا خبز باش تشبع، كول بلا خبز. اما تخيل صاحبي بانكيك باللوبيا. هي تتم هكذا، تضربها بالفرماج ديرها. اخويا يعطيه الصحة صاحبي، راه صاحبي يعطيه الصحه، السيد يعطيه الصحة اخويا، راه يدير، راه يتاستي، راه يديغيستي، هذا هو اخويا. بالتالي انا بلاصته ما نقادش خويا من الاخر. يعطيه الصحه، very big respect صاحبي، اقسم بالله. شوف راه مريسكي بروحه، بكرشه، في اي عام راه مريسكي بيهم. من بعد تدخل مخلله. Capable يمرض كاع. والله مسكين الله، انا قلت لك ربي يحفظه جماعه، ال contenu تاعو واعر والله واعر. والله كاينه حاجة والله الناس ما الشهادة ديالهم. تعرفهاش، الانسان كيبدل الجو تاع الماكلة كاين حاجة تبدل يعني. طبق صح اكل شوارع وصح من قلب، تخدم به من قلبه. و limité يفتحوا وقيلا على 6 يكملوا على 9، وجينا استنينا واحد الساعه، هادوك شغل ما رايحين commander. لا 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 لا، شوفوا شوفوا هذه، شوفوا. لا يا سيدي الحكم، لا لا لا، هاي من بعدك نقصر دير ال pupusas. كاش vaccin باينه، لازم يدير كاش vaccin اذا كان يسافر غير. واخيرا قررت انه الفيديو نعمله في بلدين. صباح الخير من غواتيمالا، بلد جديد. نكملوه مع السلفادور باش نكملوا الفيديو. غواتيمالا هي بلد صغيرة هذه لعبنا جماعة ولعبنا لهم. تجي ما بين السلفادور والمكسيك، وهي معبر لكل الممنوعات والمخدرات والحراقه وقطاع الطرق اللي يقطعوا من اكثر من لعبنا وسط امريكا، الامريكا الحقيقية في نعم سبعة. المكسيك، سما معبر. كي السلام يقولوا على عليكم. معبر يسمى فيها بزاف مشاكل. سلام عليكم كيمي السلام. وين حسن؟ ça va كي راكي؟ ولا ايا راكي bien؟ ضربتها حتى الرقده في الشباب. شوفي نازله اربت. هذا الله يرحمه. راحت رقدت جات وقاسم مازال streamer شكون يا هضره. شاد. الله انا لا. قلت كي نلقاك رقدت. ها؟ انا قلت دوك كي نوض نلقاك رقدت. هو تاع الرجال خويا قلناها نكملوا واو. فيها. راك جايبها bien bien. ديو. هيا بغيت غير نقول لكم بلي انا رقدت غاية ونضت غاية هذا. هيا بصحتك وصباح الخير ونهارك مبروك. ميرسي كيمي. كيسيف انا ما جيتش البارح. شكون؟ البارح انا ما جيت. كيسيف رقد مع الستة شغل دجاجة في لانكار. يا الستة حشية تاعهم شغل دجاجة في لانكار. اول مرة نتمنى تكون في ال RP البارح. رقد direct. على اول مرة على والله ما على بالي واش صرا. يا ودي مات جود الله يرحمه، مات جود مسكين. بعد تفرج، بعد تكون قاعد تفرج à peu près ما فيهاش السام شي طويلة بزاف. بعد نعاودها. نعاودها. هيا صحة بازيك beaucoup. صح كيمي ميرسي. كيمي ربي يعطيك ميرسي. لك سالي جا جماعة ال RP ناضو قال لي ما تقول ليش، parce que ما كانوش حاضرين بزاف، كانوا حاضرين 1800. قال لك ما تقول لي جود مات، والله غير مات يا تصاد جود. المشكل والله حسيت فيها التسليمة البارح، والله غير خسيت صاحبي. اللي واجهني لهنا انه كي جيت من السلفادور، السلفادور العملة ديالهم الدولار، OK، الدولار خلاص لي. كي دخلت لهنا انا كنت ناوي نخرج دراهم من ال cash machine، ولا زعما عندي الاورو ولا ال pound نصرف، ما عندهمش كاع هاد الاشياء، مازالهم على بكري. même ال cash machine كاينه وحده ولا زوج ويشارجيوك بزاف. سما البارح في المدينة complet باش لقيت واحد ولا زوج يستعملوا كارطه، يسمى شريت البيض وكذا، سما واش عندهم؟ ما عندهمش اشياء بزاف. اليوم عملية البحث على carte machine اللي ما تديش بزاف ال commission ونخرج منها العملة ديالهم. شوفوا الكروسه ديالهم اللي تبيع الخضرة كيفاش. لا لا تبيع les plantes هذه. راني جاي دقيقة. متخصصة في النباتات. يا عندهم القريوش في غواتيمالا. ما تروحش ترقد. والله غير قريوش عمرو راسو هاولي. نروح نجيب دراهم ونجي نجرب القريوش تاع غواتيمالا. مازال هذا وين راهم يبداو يفتحوا، مازالوا كاع ما فتحوش. هاهم لك المارشيات راهم بداو. ولا هنا عندهم كلش fraîche، ما كاش زعما ما يشروش حاجة زعما congelée، كلش الخضرة كاع fraîche، les fruits fraîches. شغل هنا متطورين شوية على السلفادور وعلى الجماعة، شبهتها لكوستاريكا. شوفوا كلش fraîche. والله عليك انا قاعد 2 سوايع، انا بديت نتعب. شحال راني قاعد 2 سوايع. شوفوا ماكدونالد تاع غواتيمالا كيفاش مخدوم، شغل كيما تاع كوسوفو. يا اخي les ماكدونالد كاع يتشابهوا في العالم، بصح كاين في بلايص ماكدونالد شغل رايح في ال version، شوف version شغل تاع la Cuba على كوبا. واخيرا بعد يومين باش قدرت نصرف العملة ديالهم واسمها الكيتساليس. هاك 100 كيتساليس في البنكه، parce que داو معايا la commission حسبوها لي 15 دولار، هي normalement 10 دولار ب 100 كيتساليس. معليش الله غالب، خدمة تريح بوالو، parce que عندي نهار اليوم لازم نفوتو بال 100,000 هذه. وهذه العملة تاع الغواتيمالا. مطعم تاع سيفيتشي، تعرفوا السيفيتشي هو الحوت يطيبوه غير بالقارص، يطيب بارد. شوفوا en direct préparation، hola، preparación ceviche. Ahora. Ahora. OK see you then، thank you. والو مسكرين ما يهضروا ما والو، صعيبة بزاف التصوير في غواتيمالا. الفرق ما بين الشعب تاع سلفادور تاع غواتيمالا، تاع سلفادور شغل تحسهم حابين يتعرفوا على الناس، يحبوا ال touristes. لهنا كاع زابطين وجههم، كي يزبط لك واحد وتشو يسمى صعيبة انك تقدر زعما تصور ولا صعيبة. نسيو نفوتوا نشوفوا واش نقدروا نخرجوا من هذه غواتيمالا. رانا رايحين direct للسوق المركزي، فيه اشياء جميلة بزاف. يلا هاوليك ال central ال market ديالهم اللي هو عبارة عن شغل ماشي كيما كاع الناس. شوفوا الطريق الفوق هو تدخل له لتحت جاي في الارض، و les étages كل ما تهبط كاين طابق من تحت ماشي من الفوق. هو جاي بالطول بصح منا تهبط بجهة الخضرة. يلا ال marché تاع العالم كاع جايين étage ات الفوق، هو étage ات لتحت. ودخلت في الحلم ديالي جهة اكل الشوارع. هنا الدنيا مدنيا، ال breakfast راح يكون منا باذن الله. خلونا نعرفوا برك واش عندهم. إيه، الحوت، الدجاج، الشلايط، nice. هذا ال restaurant بصح من جهة les préparations. ولا شفتوا هذه القرعة يا اخي، القرعة قصيرة. Cómo se llama aquí؟ Whisky. مسكين، شوف القرعة كيفاش دارت يعني. Zanahoria, whisky. خلاص انا قدرت نفهمها. قلت لها ديري لي كاش breakfast végétarien. Tiene el café, no? Café? Yes, pequeño. Thank you so. Do you speak English? Do you speak English? Okay. هاي القهوة، القهوة صدقوني الذوق ديالها كيف شغل لاتاي، شاي بذوق الشاي وذوق القهوة وحلوه. ما باش كيفاش ميكساتهم. انا je pense كاش تاي وزادت له شوية قهوة. والشاف ديالي حطيب لي واسمها مريم، مريومه. هاي شوفوا مريومه، شغل عائلة يطيبوا كاع كيف كيف. الله غير ما احلاها غوانتيمالا، جميلة جدا. وهاوليك الفاطور من الصباح ويا طيب عمل لك ما حتجيب لي ملح، قهوة رايحة في التاي، خضرة، طوماطيش، بصل، concombre، شلاضه وروز. وهاي لك مريم جابت لي. This is salsa؟ الله، روح تريح صاحبي، روح. Mucho gracias مريم، mucho gracias. روح خويا ترى ارنولد، روح كما قبيلك هنا صاحبي، روح تريح، روح brother، روح. صلصه مع روز روح مع خويا، روح. طماطم مع concombre مع تمشي لما شلاضه صاحبي، روح ريح شوية. مع شاي بذوق القهوة. ويلا بسم الله. الروز ديالها والله غير بنين مريم، خير ما تموت بالشر. ولي تاني ولي دكتور قلت صاحبي شوية، روح. Breakfast غريب بصح والله غير صح صحي. الفطور عبارة عن 30 كسيتيلاس، عطيت لها 100 رجعت لي. سيكي فيديو هذا. كوبي بديت ننعس. بديت تنعس يا شكوبي. ايه اللي قاعد ندير فيك courage هذا امبوك. قال لك شكوبي بديت ناس نايض شوية هاك عندها 4 ساعة ملينا الله. اش كفاني يدي نوض انا هاد لا هذيك فار، اش معناتها فار؟ إيه. ايه احمد. درت يوم قاسم، درت مواهب. ما درتش. اه ما درتش. شنو هذا؟ شكون هذه؟ هاي يا خلونا يا بنادم 10 تحسبها بصح ما فيهاش سيكتو. ما نلعبها مع خالتي. ما تقوليش هذا هيغواين، ما تقوليش هذا هيغواين ولا كيما هاك، ما نأمنكش. اللعنة اللي كان خارج عليه هو joueur ولات عليه هو لاعب. مالك ولا هيغواين؟ اش كيتش هو مش كيتش. والله الا هو مالك، ما تمسخر. لا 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 لا، شي هو يتشبه له، يتشبه له، يتشبه له. شوف يا normal، انا ما ميداو عادي يعني هو كبر. لا لا ولا هكا بصح كيف كبر مالك؟ هو شي ناس تاع بنزيما، واش ما كبر هو راجل واحد تاع بنزيما. والله الا كبر حسب كسموه، حسب قد كيكس. نديرو كبير شوية يقول. شبنت يا حسرة جينا في جيه. جماعة هاد ال site الاسطوري اللي فكرني بالطفولة تاعي، اللي ما لعبش في هاد ال site ودخل والسيبار طلق له 2000 كاع ما عاش صغره، والله ما عاش صغره خوتي. غير اللي دخلت لعبت للبيس بانات جينا في جي. اللي لعب سوبر ماريو، اللي اي سونيك. هادي جماعة، هادي البولا ثاني، يلعبوا البولا يلعبوا تيري كيما هكا في الجول. جينيف جي خوتي الراعي الرسمي الطفولة تاعي انا، العاب فلاش. والله العظيم جينيف جي انا اللي ما لعبهاش خوتي ما عاش طفولة، ما عاش طفولة ذهبية بالتالي. الاخر تعرفها جينيف جي؟ ما تعرفهاش؟ شكون؟ تخيل تصرى لك هذه، صحيح تخيل هذه تصرى لك، تشري هكا marteau كيما هذا، ايوا تقيس لك PC، تخيل. كون نقول لك كاين عباد نعرفهم دخلوا زعما la piscine يصوروا وصرات لهم هكا. شريك راح تشري لك فطور وجيت. جيت لهم فطور باش يفطروا. لا، فطور ليك. شو دخلني؟ شريت لك انت. احتراماتي نور الدين، احتراماتي تحياتنا. أيوة. نور الدين جاب لنا فطور خوتي، بارك الله فيه، تفكرنا. غادي تسقم على ربي يحفظك عمي نور. اما قال لك تجيب لك ماما وتجيبها لك، قال لنا خاطيني. احتراماتنا احتراماتنا تحياتنا. قال لك قالوا لك W راسك، راهم يديروا لك راسك في الشات. الله يحفظهم، الله يحفظهم. هي شوية تشوف هاد الساعة ولا مور صلاة الظهر، راح هي 3 سوايع انت هنا. Normal. Normal. Normal، شوف فيا وشوف فيهم. ما بقاش بزاف، بقى 5 سوايع ونص. كرا تحس. ميت ابا كان فري ميت، يعني شغل لعبه زعيم واقف وصافي. انا خدمت 24 ساعة هكا défilé، خطفناها شوية زعما. خطفت رقيده رقدات. تخيل تصرالك هذه حاجة. راني قلت لك والله غير كاين عباد نعرفهم جاو يصوروا زعما هكذا. قول والله. اي دخلوا طوموبيل، اقسم بالله قدام طوموبيل. من امنك دخلوا في piscine كيما هكا photo matériel وكاع. اقسم بالله يا قاسم، والله والله عشت الطوموبيل. انت مسخار. والله ماشي في الجزائر على كل حال. بعد اللي في الجزائر غير suicider روحها direct. يموت الجزائر غلط، ويلي ويلي. بولا مالك قاسم، عطينا programme تاعك تكمل ال live. خونا programme تاعي مور ما نكمل stream. يطفي التليفون. نطفي ال PC، دوش، نتكسل، نرقد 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 حتى لي نروى بالرقد. اسمع، نعيط لك كيما هذاك النهار، ما هذاك النهار. ودي اش كبي سوب، ادخل في سوبات صاحبي. هذه pompiers ما ينوضونيش باش تفهم، الحماية المدنية ما تنوضكش. دخل شوف les records، امني ما نشوف. والله راني دروك كي نوض بلاصتي دروك 5 دقائق شفت les records، شفت واحد ثلاثة ولا طلعوا لي في التيك توك كليب بوستيتهم. والله ماني شايف les clips شام دايرين كاع، دار مكليبين ماش مكليبين، ماني قاضب والو. ما تيك توك راه. تاع نور الدين، تاع نور. تاع نور الدين هذيك صاحبي اسطورية، هذيك اسطورية تاع نور الدين صاحبي، اسطورية direct. صح اسمعني اسمع، الله يرضى عليك، الله يرضى عليك يا كينغز خويا حمبوك هادي. اسمع هادي، هذا مدهم شكتب لي، الله يرضى عليك شكتب لي، شكتب لي، قول لي شكتب لي. لا لا عيك شخصيا يقول لي قاسم شكتب لك السيد هذا. شكتب. قلت لي فيها live في الليل. فيها، علاش لا لا. ضرني على بالك زريكي ضرني. صح قاسمي، على بالك كيفاك شغل باتري بوز. ضرني direct ضرني. الانسان يقدر يرقد 5 سوايع 7، c'est bon، 7 سوايع مليح. ياك؟ إيه، 7 سوايع normal تريكيبيري عادي. عزيز خويا، انت باغي نمرو صحاب ولا كيف؟ ما فهمتش، جاوبني محبب، اي جاوبني خويا normal. تعال دوكا تاع هادي تلعب تاع تروح تختفي سمانة، هذا غير انساه من الاخر شريك. OK. OK معليش، اليوم ريح، غدوه ريح، غدوه علاش تريح؟ غدوه راك مريح، c'est bon. سأتخيل نهائي كأس العالم بين ميسي ورونالدو. تفضل. شكرا الزميل مشاري، هذه هي مباراة القمة، لقاء الأساطير. عسى أن تكرهوا الشيء وهو خير خير لكم. جاد. لم يحققوها عند 20، في 40 سنة، نهائي الحلم، نهائي الأسطورة. تخيلوا شادي تصرا زيدان. والضون في دقيقة التالية يطلع بالراس يضرب بيت. انظر يا مارادونا، مين روحك يا بيليه، ميسي، رونالدو في نهائي القرن هنا في نيويورك 17 من جولاي وأنا 2026، ميسي رونالدو. اي من اي تنافس اي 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 اشوف بالك افضل مباراة في تاريخ كرة القدم هذاك، c'est bon. صاي صاي صاي، على تقدر تصير صاحبي البرتغال مرشحة صاحبي باش تفهم. لا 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 لا، قاسم بينات. OK. معليش مرشحة بصح ما تقدرش OK. اشكوبي باري باينة. OK. فرنسا. وتعنيك لا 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 ارتجوا منك. عريس وعروسة قلوب محروسة. هاي عرس ويكلو في خمس بني ادم، اي جود عنصرها ما عرفت واحد مالك عنصري direct. نرشح البرتغال، ارجنتين للاسف باينة صاحبي. شوف منطقيا، non، منطقيا. معليش شكون اللي يديها؟ شكون؟ خلينا نقول direct شكون اللي يديها. يدوها صاحبي باينة شكون، البرتغال. او ما شكيتش. لا لا والله غيدوها البرتغال logiquement صاحبي، زعما كون finale كيما هذاك البرتغال. لا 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 لا، هاد الماء ماشي finale، نحكي لك دوكا هكذا. كيفاش هكا؟ هكا فرنسا فرنسا يعني مرشحة فرنسا. ايه باينة فرنسا. فرنسا صاحبي، فرنسا فرنسا صاحبي. هذيك هي ديمبلي دي ما تكتبوش في ال réaction خوتي، ما تكتبوش في ال réaction ها. ديمبلي راه يلعب ال ballon d'or deuxième. اه صاحبي شاك شاب صار كي داير صغار. واو تمني نروح لها صاحبي، الله كي داير، الله يبارك ما شاء الله. انا ما بلادي شابه والله، بلادي شابه اقسم بالله ها. انا ما هبطتش هكذا جيجل بجاي الغرب صح. ما الشرق ما رحتش انا، الشرق ما رحتلاش كاع صاحبي، الشرق ما رحتلاش انا، الشرق ما رحتلاش frère. الشرق رحت صاحبي فت passager برك على عنابه، الشرق jamais رحت له والله. باين نروح خويا، باين نروح الشرق حدي الوسط. او كي نهبطوا الجزائر نديروا لها لازم. نديروا لها آه لازم خويا، بلادنا شابه كبيرة ولا مالك اصلا هذا اول ايش. She's so perfect, blah blah blah. Oh, how I wish you'll wake up one day. Come to me, confess your love. عيت صاحبي عيت. برافو برافو. برافو خويا. لازم نشوف تلمسان، نشوف تلمسان ايه. Tlemcen, more than just a city, هاد العفسة نديرها على بالكم. it's a story told through its alleys and trees. And welcome to the jewel of Algeria, where heritage meets modernity. شابة تلمسان ولدي، شابة تلمسان، تلمسان رحت لها انا. Tlemcen, شابة انا تلمسان. تاني تلمسان رحت له. يا تلمسان. قلت لك الغرب رحت له. اسمعني. عندي ايه غتشوف يعني باين نشوف هاد العفسة نسيت بنديرها، normalement نديروها في الليل ما نديروها دروك. غادي يشوفوا الراديو في العالم شراهم يديروا les radios في العالم، فاهمين؟ شوفوا les radios. ابدا بتاع كندا تعجب. اصبر شوف. ايش كبي تاع كندا. نبداو بالراديو FM، نبداو بالباهيه تاع الباهيه اي اذا ايش فاك الباهيه direct. اصحابنا غادي نلاقيكم الصبر romantique عرفت راي راي والله ما تعرف اكيد par hasard بغيت تشوف. لازم واحد بوتي. هاي واكل بقى يا تشات، واكل واكل دبليوز. انا نبدلو، راهم نبدلو شنو هاي، روحوا لعند دفلو. ال programme تحضير مكان العمل او مكان العمل، لكن مانيا سن يسندق نزوا خاطر c'est l'essentiel حسب جهد اذا كان خير شلون ضوا. اش يهضر هذا؟ ما فهمتش. هذه Alger. Bébé veut faire des problèmes. Chacun sa DA, chacun son thème. Elle veut que je lui fasse un virement. Bébé veut. انا شكون بيجي نركب مع ده غير اذاعة القران. اصبر تروحوا هنا، اصبر. انا وين؟ هذه وين؟ اسبانيا، كاليفيا، كالفيا، اسبانيا، شنو دايرين؟ لا، شكون اللي يعرف اذاعة القران مع صبايا؟ راديو هذيك اسبانيا، شنو دايرين؟ اسبانيا راهم I tots els estors celestials canten l'himne de la vostra glòria. Barcelona visca Barça, Pedri meilleur joueur. Pedri meilleur joueur. تسمعهم يقولوا Pedri meilleur joueur. Está Samadhi. Por encima de todo, hasta sus propios Samadhi familiares. حكمها No بيريز había طبعا. conciencia de nada. Iba por todas con tal de ganar él. Y fíjate que قلت لي يقول كي تكون الدور من جهة الغرب، الاذاعة تاع اسبانيا تحكمها. ولا ورانا نروح تشوف بلجيك، هذه بلجيك. هذا بلجيك يا ما تشوف ماذا دخل. دير تاع كندا دير. اصبروا ندوروا، اصبروا نروحوا لها كندا. هذيك موسكو، موسكو، موسكو. الروك direct مديو شروف. هذه بيلاروسي. بيلاروسي داشة جماعة هاي سايا. ليتوانيا، شو بتقول ليتوانيا؟ مالهم؟ Plus.com või tule meie autokeskustesse Mustamäe. Конвенция с комсомолкой. 0+. شنو كندا؟ Поможем. كندا من المهم لاشين، اصبر، شنو لاشين؟ اصبر، لاشين عندهم راديو وهاب. لاشين بعث لك هذيك النهار يهضروا. اصبر اصبر اصبر، شو يهضر؟ اصبر.接着我去看病，哎呀，检查完了，医生说是什么玻璃体浑浊，视网膜有出血，是糖尿病视网膜病变。قلت لك هذاك النهار بعث لك. 得出血了啊，糖尿病是 لاشين شنو باش يديروا؟ 啊，而且你过去总觉得你眼前像有灰尘浮上 يهضروا 来， بالنفس 其实说 والله 明 غير 你有 يهضروا 白内 بالنفس 障 معي 了。 كلمة كاع ما يطلقوها. زيد شو روح، وين روح تاني؟ شانغاي، لاشين تاني. باش نخرجوا كاع من لاشين. هذيك لاشين ونرشقينا لك. الراديو تلقى الشينوي داير الراديو هذا جابها في الطريق. قال تلقى له حكم كتاب قاعد يقرا شكون. والراديو ما يسمعوش هذا هنا. هادو شنو مرشحين هادو؟ هادو شنو راه البحر كيسمع على البحر، راك فاهم؟ مرشحين هادو. يعرف هادو. شنو تاع البحر هادو؟ شنو يسمع على البحر؟ شنو تاع العيون هادو، راك فاهم؟ بتشوف كوريا. كوريا ثاني عندها بحر هذو جماعة باينة مرشقين. هادو قاطع عليهم، هادو قاطع عليهم الراديو. لا Corée du Sud، Corée du Sud. كوريا الجنوبية هذه قلت لك هذا مرشقين. أصبر كوريا الشمالية. Seating tickets are available now. Grab yours at eweeklyairshow.com. منا زعما هذه هي. كندا. كندا قدام مريكا. ايوه زيد زيد. كندا منه. اطلع لفوق. ايوه التمه direct تحت موريا. انا امريكان. لا قدم شوية قدم. هذه كانت تقول ترى انا لصقت فيها امريكا. ناس قهويه على بالي. هاي تمت. هلا كندا هلا. اونتاريو. உரையாட இருப்பதாகவும் தெரிவிக்கப்படுகின்றது. அதைத் தொடர்ந்து இணக்கப்பாடுகளின் அடுத்த கட்டமாக சீனாவினுடைய அதிபர் ஜி ஜின்பின் வெகு விரைவில் மொஸ்கோவிற்கு விஜயம் செய்து ரஷ்ய அதிபரை சந்திக்க இருப்பதாக. ايوه انا تلحق مونريال. انا مونريال انا مونريال انا مونريال. ام رشقين مونريال ام بالجاز يا صاحبي. دير جاتينو دير جاتينو. مرشقين في كندا. هبط شوية جاتينو، هبط شوية. لا مش تماك. وين نهبط يشكو؟ You're listening to Vermont Public's live stream service. لاغور غير تماك هذاك الخط يا شكوبي هابط. ايوه تماك اوتاوا. اوتاوا قلبوها شوية عليها، شوية عليها على droite تلقى جاتي. قلبوها شنو؟ ايه parce que فيها بزاف شنو. دان K7 K7. Thank you. Thank you, K7. K7, thank you so much. تحياتنا K7 العزيزة الغالية الزوم. شكرا K7. Big love. ربي يحفظك K7. Big love for you K7. W's K7 in the chat جماعة. الله زعيمة جماعة الشيرة والله. W's K7 in the chat. W's. W's W's. W's W's. W ستال W جماعة ستال. Merci K7 والله الزوم. ميرسي. مالك باك قدام جاتينو. وين؟ شوفهم كيش يبداو يهضروا لتحت. وين كانت اوتاوا؟ اجبد شوية دابا. هذه اوشاوا. Term's biggest wheel and tire sale is on this. À droite زيد كيما راني. 啦，加拿大 Toronto 人作曲下 DJ 嘅 Howie，陳少琪嘅歌詞，鄭容新歌《下不。 شنو هو بزاف صح. تطلع زين. Refresh. We've got you covered. Literally at mooseware.shop. امبورير هذه غير قدام. زيد هذه غير قدام. طوالي زيد شوية زيد شوية. ايوا تما ايوا هذيك النقطة. او جاتينو مكان. كاش جاتينو Like the name of امريكان صاي. a realtor. لا عاود اطلع. غير قدامها، قدام روكسان تاع تماك هذيك هيتسون. يا شكوبي. صاحبي درنا كاع les points درناهم كاع. ديتها غاتينو تموت بالضحك كي شكوبي تسمعهم كشي. وراهم بصح درنا كاع les points. غير قدام اوتاوا، هاي ليك اوتاوا تلقى قدامها غاتينو included in that. And then we have Princess Auto. دايرين لهم les points كيما تاع لوطا تاع الاخر. شوف ها اطلع راك تشوف deux points دوك اللي قراب اوتاوا قدامها direct تلقى غاتينو. هاي راه اوتاوا. So if I order a Big Mac, I'm helping. les points درناهم كاع. كاع هذيك غاتينو ماشي غاتينو. Les pirates cachaient toujours leurs trésors sur les plages. Et ça, c'est quoi? Une plage. Donc un trésor. T'as raison. Trésor, petit trésor. مرشقين مرشقين. Oh, ça y est. يا خو فرونسي تاعهم. Ouais. Vas-y, creuse. Oh, à nous le coffre des pirates. Je sens quelque chose. Là, une pièce d'or. Ouais. Hello Kitty. اصبروا ال UK نضرب الدور ال UK فرونس l'Europe اصبر. فرنسا لا فرنسا شوف باري باري. زي هي شوف الراديو كبير تاعهم تاع باري direct 93. Frelon européen. Et lui, il est protégé. C'est interdit de leur faire du mal. غير interdit تما غير interdit فرنسا تما غير interdit فرنسا هذيك زيوريخ زيوريخ ما عندوش كاع الوقت تاع الراديو غير اغنيه تخليها تدور شناهو direct. الالمان الالمان dédicace الاسوان ميونخ منا l'Angleterre منا البعيد بودابست الفوقا سلوفاكيا ما تدوخ سلوفاكيا. Megy a tanár és megkérdezi, mi van Móriczka, nincs zsebkendő? Mire az? Van, de nem. هاي لا سموه مين اصبر شنو نقولوا فرنسا. Tankuj taniej na stacjach ها؟ علاش؟ انا ما قلت عليك اصبر روكش راديو معروف هذا تاع برمنغهام هذا. African tradition. Montego Bay City. راديو تاعهم اي مانشستر شعلو best راديو جماعه مانشستر. ايه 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 تحسب لك ضرب costume وداخل حمله مصدر. هاي تروح الخارج بروح الخارج الخارج روح الخارج. ترك هذيك ترك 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 انقره اسطنبول اسطنبول ورا اسطنبول انقره انا اسطنبول مو منه. Olan tefsirlerin anası ünvanı verilen Kur'an-ı Mucizül Beyan, hadsiz kesret-i mahlukatta tezahür eden vahidiyet için ليه؟ ايه سويت هيك لما القصوي؟ ليه سويت هيك لما القصوي؟ لك مو زلمه انت، مو زلمه. Aşına. Estağfirullah, estağfirullah. Aşkım seni çok severim. Meleğim. Seviyorum. Yani sen benim ömrüm boyu. Allah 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 Allah. Şide şide. Evet. ايه عظيم، ايه عظيم، ايه عظيم. وين نروحوا، وين نروحوا المشرق وين؟ خالد، خالد، خالد. قرآن دايم، قرآن في سوريا ما شاء الله. سوريا يا جماعة قرآن. وين بصح المشرق؟ وين المشرق وين؟ نطلع شوية لفوق بركة غير قدام. اصبر تشوف، رانا هنايا. شوف انا في سوريا تاع الخليج وين؟ العراق ثاني. والله بدا كاع قرآن. Big W. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما Güzel bir şarkı. Hemen arkasından. وين اصبر، انا في الترك كبيرة بزاف على بالك. اسمه ايه ومن غير حتى ما اسكندرية. احب اني احكي عليه حبيبي واسمه ده الموضوع شرف لي ان انا مصري والله، يعجبني انا مصري. بصراحة مش فاكر. مصريين يغنوا surtout اذا غنى الكبير. السودان. بس يا زول، يا زول. اصلا بالك برك ان المغرب. شحال في السودان؟ دير السعودية، دير الاخرين. صار اوغندا، صار اوغندا. اصبروا على افريقيا خويا، افريقيا اولى صاحبي. درنا تونس، درنا تونس. اصبر روح تونس. اوغندا شحال فيها اوغندا؟ اصبر تروحوا للسينيغال. ورانا هنا. ايه جانسبورغ l'Afrique du Sud. عادي بلادي شكون لا South Africa غير تهبل خاف. شابة. كابوا مرشقين، كابوا مرشقين، كابوا مرشقين. شاف جايين فلوفة تاع. اصبروا تونس، اصبروا تونس، تونس. وكاو وكاو. Sono le 14. هاي اي قريب البعض ولا caractéristiques؟ قراب dans le il est plus lourd que le Zarzaitine, mais il est toujours dans la branche نتاع ال light crudes. وكاو وكاو وكاو. شكون بيهضروا بالعربية؟ شكون بيهضروا بالعربية؟ أنا قلمة قلمة قلمة. التقاعد يعلن صب الزيادات الجديدة في منح ومعاشات منتسبي الصندوق تنفيذا. شيباني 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 تاع شيباني تاع كريم القرش باغي هذا الراديو تاع قلمو. هذونا تاع الاخر وين؟ ربي يطول في عمرك. روح المغرب، روح المغرب. المغرب؟ اصبر شو روح لتفتيك. أذن أذن الله أكبر الحق، أذن أذن أذن. الله يا صاحبي عينا. العار تعبت انا، جايتني رقده. ايش كنت فيني؟ اتركوا دروس صاحبي، راه باقي لنا كيف واحد 5 سوايع حنا اخرى. ايش كوبيرو؟ ماشي. شحال باقي؟ شحال باقي؟ ما فهمتش. اصبر شوف شحال باقي لك. 5 سوايع مش بزاف. 5 سوايع دير فيها هادي صاحبي؟ no problème. like ودرتي كلشي. درنا مواهب، درنا مواهب. دوك نصلي ونجي. لازم بدي سوفل نصلي الدور تاعه. فاهم؟ ايه راحتكم الدور. دور دروب. دير مواهب، دير مواهب. راني جاي نصلي الظهر ونجي. أيوة، انا نجيب قهوة ون يا جماعة راني جاي نوصل له خوتي ثاني للدور ونجي تشات. هادي راه قال له نغني، روح روح. قاسم الله يحفظك خويا، دخل شوف فيديو تاع سينما فري. هادي اخطينا من الاخر يا جماعة. انا ما تدخلوني لا في réaction لا فيديوهات لا كليبو، يرحم والديك. تاع رجال، تاع رجال كيما يقول قاسم، تاع رجال. خلينا يا جماعة. يا دي ار بي والله ما يزيد. ادخل شوفوا ادي، خلونا يا جماعة. والله تعرف تصيد؟ شو نصيد خو؟ نعرف نصيد، صح نعرف نصيد، عندي موهبة صح. كاين بزاف، كاين صيد من صيد. اسمع خويا، روح الديسكورد والله محتاجك. اصبر راح نشرب قهوة ونجي. كين طلع لي لا تصلي سليمان. وين تصلي؟ وين يا حبيبي؟ صلينا وكملنا على خويا. رانا retard، رانا retard. ادي الله خلونا يا جماعة، الله خلونا من هادي تاع الاخر. والله وين حطيتها انت؟ ولا وين نشوف؟ ما كاش عارف يا خو، غير مكان. والله ماني قادر نلعب. قل له يدير مهنة مدرب. كيفاش مهنة مدرب؟ مليح هاد الفكرة. يدي سيدة باقي له شوية ويطفى، تقول له دير المهنة réaction. اصبر دوك ندخل نشوف. لا راح يا ودي نتوما كاع مرنكين والله. بنت باسو جتنا حنا مع الدار. وين راه كاين بزاف خو. شوفوا هادي. وكنت انت بيبي. صح ماشي، طلعوا لي مكان. جماعة الله صلوا صح. جماعة اللي راكم قاعدين هنا وراك ما صليتش اكيد طفرها في روحك برك. انا نقولها والله، parce que كلشي يجي، هذا تمسخير تشاطي، هذا كلشي لاحق عليه، بصح ربي سبحانه ما صحيت. الصلاة أساس الحياة. وزيد تانيك راهي أشهر الحرم. واحد زعما يقلل شوية، يقلل بزاف عفايس، موسيقى، هاد العفايس كدا، من قد ما قدرت، قد ما قدرت. ادعي. غير درك كنت تغني كينغز. ها ما نغلطوش، نغلط انا مانيش نقول لك انا صحيح، بصح راني نقول لك برك هذا ما كان. فكر فيك، ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. انا فهمت المعنى تاع قاسم. اسمع خويا، انا بالوقت تاعنا وقت تاعكم ماشي كيف كيف، راني retard.